السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وناشطين وهانيين وما خصكم حتى شي خير، وهذا الشيء اللي كنتمنى لكم ان شاء الله يا ربي. ومرحبا بكم معايا في قناتي، قناة عالم حواء المتنوع، اللي كترحب بالجميع وكنفرح بكم كاملين. كنفرح بالناس اللي كيدخلوا عندي وكنحييهم وكنقول لكم احبكم في الله، وتحياتي لكم ومتمنياتي لكم بالتوفيق والنجاح الدائم ان شاء الله. وكنتمنى لكم الصحة والسلامة والهنا والسعادة، وكل سنة وأنتم بألف خير. كما جرت العادة كنشارك معكم واحد الطرف من حياتي على هاد القناة هذه، قناة عالم حواء المتنوع. اليوم فكرت نشارك معكم هاد عيد الميلاد ديال هاد البنوته، ديال هاد القمر، ديال هاد الشميشه، طلعات شرقات ما شاء الله، الله يحفظها. كنحماق عليها وهي كتحماق عليا، وهي مومو عيني وهي قلبي اللي كيدير طق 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 اللي كما كيقولوا اللي تيضرب. يعني الله يحفظها ويصلحها ويصلح جميع ذرية المسلمين يا ربي امين، والله يوفق كل واحد في الدنيا، واللي عنده شي وليد الله يصلحه له والله يوفقه والله يعمر ربي كل واحد فينا يشوف وليداته كما بغاهم كما تمناهم كما يعني داك الصورة اللي كيرسم لوليداتو الله يحققها له من القلب. وكنتمنى نتوما ما تبخلوش عليا بواحد اللايك وواحد الاشتراك وواحد التعليق. اللي ما اشتركش يشترك في القناة، واللي مشترك ما ينساش اللايكات، لان بعض المرات صراحة كنلقى اللايكات عفوا اللايكات كنلقاهم ناقصين على التعليقات، وكتكون واضحة يعني الشخص اللي ما دارش لايك كنعذرو، ربما يكون نسى، ربما ساعته لله. ولكن من الاحسن الانسان ملي يبغي يدخل لشي قناة ويفكر انه خصو يدخل ليها ويزورها يكون عنده واحد الوقت مخصص. كما كندير انا كنخلي حتى لواحد الوقيته اللي كيكون ما عنديش شي حاجة تبعني، كنتفرغ لذاك القنوات وكندخل عندهم زيارة خاصة بالوقت ديالها، وكنشوف وكنتفرج على خاطري. يعني هكا خصنا نكونوا كاملين ويد في يد، راه غنوصلوا كاملين ان شاء الله. وهنا وصلت نهاية الفيديو، ما بقى لي الا نقول لكم شكرا على المشاهدة وشكرا على المتابعة. الى اللقاء في فيديو جديد اخر. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم جديدنا، واللايكات والتعليقات التحفيزيه. الى اللقاء.